السلام عليكم، داكم مصطفى علام من تونس دائما. هاكم عملتو اليوم 27 نوفمبر، حكموا على جماعتنا خاوتنا بعام حبس، 3 ولا 4 فيهم، كاين 3 شهور، كاين جماعة الآخرين البراءة البراءة، خرجوا اليوم العشية. الآخرين ما تخموش عليهم، يكسروا الشرع automatiquement، بالك يخرجوا ولا يديو حاجة خفيفة. هذه لازم تعرفوا برك خوتي المشطوبين على هذا الشيء. واش داروا الجماعة هذو؟ داروا لايفات كيما الناس الكل، قال حبينا الحقوق، حبينا نجتمعوا تحت مؤتمر ولا اي حاجة، mais مازال ما ندارش مؤتمر. ناس راحت 10 باش يوجدوا، وكأنه المؤتمر دار، هو ما دارش. ما عندكش حتى الحق تنطق. لازم تعرفوا يا المشطوبين، تسمعوا لي على العبارة نعطيها لكم من غادي تعرفوا قصة الصيد والحمار. أقسم بالله العظيم غير كلحوكم وحشوكم حتى النخاخ. نعاود لكم هضرتي اللي فاتت. الخبرة الطبية تندار بلا العسكري، الخبرة الطبية اختصاصيا في علم النفس، تلاقاو الفوق في وزارة الدفاع يديروا اجتماع، حطوا هذا الانسان، هذا الشاب الجزائري اللي في عمره 17 سنة وضرب 5 سنين ولا 10 سنين ولا عام ولا 6 شهور ولا حتى 8 شهور. هذا كان عسكري وكان يدير الحراسة وكان في الشالي وكان ما ياكلش مليح وكان يسبوا فيه، ومن بعد راح الجبل دار les embuscades والارهاب. حاول نعطيكم درك ترقي mais حاجة حتوجعهم مليحة ومخبينها على الراي العام، وانتم ثاني مخبينها parce que vous êtes des complices، parce que vous êtes tout simplement des traîtres، خونه. الارهابيين كنتوا تقتلوا فيهم في الجبل، كنتوا تهزوهم، كانوا يعذبوكم 50 كيلومتر، تهز واحد ميت 2 متر توزن 120 كيلو. من بعد كيف تطورت الامور؟ لازم تقصوا لهم رسالة، تهزوه في ال sac à dos، chaque kilomètre يهزو واحد من صحابك. est-ce que العبد هذا normal؟ عاود لكم، est-ce que العبد هذا normal؟ قص راس واحد ميت ويحطه في ال sac à dos ويمشي به، مثلا يحطه في الارض اللي وراه، يهزو ويمشي به باش يحاسبوا هاد الشوكر اليوم اللي كعرين البلاد وكعرين الشعب. هاد الجلاد تاعكم تصوروهم وهذا يبعثوه لهم. ها واش قتلنا اليوم، وال corps خليه ياكلوه الديابه ولا في الواد طيشوه. est-ce que هذا العبد normal؟ هذا الجزائري normal؟ كان الجزائريين كانوا يذبحوا فرانسيس، خرجوا مهابل. Les Américains في guerre فيتنام، le syndrome vietnamien، خرجوا كامل مهابل من كثر les embuscades والاقتيلات والذبيحات. علاه حنا الجزائريين لا لا؟ هذه c'est la considération، هكا يعاملوكم هاد الكلاب اللي الفوق، من القايد صالح شنقريحه للعماري، مش معاكم حتى اللي مات القايد صالح. ماكمش عباد. عبالكم شكون هما العباد؟ هما ولادهم، ولادهم هذوك العباد. faut pas يتمسوا، faut pas يكونوا فقراء. ولد القايد صالح ضرب كوالي complet تاع عنابة بكف، مات في الطيارة، حصروه في الطيارة. يعيش يحكي، يموت خير. عيطولو، عيطولو ولد القايد صالح، عيطولو ال procureur، la justice تاع خماج هذه. rien. دوك ولادهم هذوك ناس، انتم non. وبرهنتوا باللي صح انتم ما راكمش عباد المشطوبين. تخونوا في صحابكم، خنتوا رواحكم باش بالقواده تاعكم جلادكم، وهما قاعدين يكلحوا فيكم. الخبرة الطبية، جيب لي dossier كنت مريض في العسكر. انا جبت لك dossier كنت مريض في العسكر، عندي 10 سنين، 15 سنة. من 15 سنة علاه ما كنتش فايق بهم وما كنتش تخلص فيا؟ علاه حتى اليوم؟ خاطر ماشي هذه الخبرة الطبية. الخبرة الطبية كما قلت لكم نعاودها لكم، ils doivent faire réunion، اجتماع، يجيبوا اختصاصيين في النفس، علم النفس، ويخرج بالتقرير. اذا قال التقرير هذاك ماهوش normal، على عاتق وزارة الدفاع ورئاسه الجمهورية والدولة الجزائرية اللي واقفة اليوم. على حساب هذا الناس هذا. شفتوا كيف يكذبوا فيكم؟ شفتوا كيف يحشيوا لكم؟ حمير كيما هذا، كيما دحماني، حتى شنقريحه الا اقنن يجيب عسكر يحطهم يدير خطاب: اقوى بلد في المنطقه. ما يعرفش معناتها بلد قوي، والله ما على باله وحسب له الاساس. نعطيكم un exemple صغير: تونس عندها pétresses هكا، قبه حديديه نحاها بال satellite الفوق. Est-ce que السلاح هذا ماشي خير من اساسه؟ خاطر تونس علمت ولادها، قرات ولادها. هذا هو السلاح تاع الصح. هذه البلاد القويه، دينار تاعها 100 اورو تشري 320 الف، حنا 100 اورو تشري 2 ملايين. هذه البلاد القوية تاع شنقريحه، خاطر ولادهم لاباس، البنات والطفل تاعو هذاك 106، ولاد الجنرالات كامل، ال ministres كل في l'étranger، كل في l'étranger بالمليارات. ان شاء الله تفيقوا يا مشطوبين، نحيو عليكم من الخونة هذه. كونوا رجال يا اخوان، كون راجل، ربي خلقك راجل، كون راجل. حقك، وطنك، بلادك، nationalité تاعك، مازلت تباطح تبوس له في الرونجات صنع الدين بابا الحلوف. كون راجل، راكم plus de 500 mille، 500 ألف، وتسمي في روحك انت يا ابطال العشريه السوداء. ماكش قادر تجيب حقك باش تاكل، باش تداوي ولادك، وهو حقك، وقاعد تتبع فيهم كلب غلب خبرة طبية. ثم هما سبب هذا، ثم سباب التسوية ما جاتش. نحو عليكم هذا الرخص اللي راكم فيه والغابة اللي راكم فيه، mais sinon طول حياتكم راح تلقاو والشعب فيكم. السلام عليكم.